السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اختي هذا الفيديو غنشارك معك الشباكيه. اول حاجة درت قلب ديال السكر، هرسته ودرت فيه عود ديال القرفه وحامض، وخويت عليه ايترو ونص ديال الماء وخليته الليلة كاملة حتى الغد عاد طيبته. ودابا غادي نبدا في الشباكيه ديال اختي. خديت هذيك الضامات زعفران، درتها في كاسرونه ودرت ليها جوج كيسان ديال الماء زهر والخل، هذيك القريعه الصغيرة درت النص ديالها. هنا خديت سكر مدقوق مع مسكه الحرة وزلافه ديال الجنجلان، زلافه ديال اللوز، جوج زلايف ديال الدقيق، ومعلقة ما بين حبه حلاوة والنافع، شوية ديال القرفه، شوية ديال الملحة، وشوية ديال الخميره ديال الخبز، ونص كاس ديال الزبدة، ونص كاس ديال الزيت العادية. وخديت هذاك المزهر اللي كنت سخنت هو باش غادي نعجن. درت جوج كيسان ديال المزهر وكاس ديال الماء عادي دافئ. صافي، وغنبقى نرمل العجينة ديالي، ما غنعجنها ما ندلكها، غير غنبقى نرمل، وفي الاخر غادي نزيد هذاك المزهر اللي بقى ليا والماء، عاد غادي نعجن العجينة ديالي ونجمعها. العجينة خليتها هكا مرخوفه شوية، ما قاصحة ما جارياش عاد. وهنا قسمتها الكرات وغادي نطلقها بالدلاك، وغادي نبقى نرش ليها الدقيق وندلكها، نطلقها هكا بالدلاك ونطويها على شكل مسمنه، كيجي بحال هكايا. نفس الطريقة غنديرها للعجينه ديالي كاملة، غنطويها كاملة على شكل مسمنات وغنخليهم يرتاحوا شوية، وعاد غادي نعاود نطلقهم ونقطعهم. ديك الساعة غيبقاو ساهلين باش ندوزهم في الماكينة. دابا غادي ناخذ هادي اللي درتها على شكل مسمنه، غادي نعاود نطلقها ونقطعها بالجراره، غنديرها طويلة على حسب باش نديرها في نخدمها في الماكينة. هاد الطريقة غادي تسهل عليك الخدمة بزاف، غادي تبقاي تهزي هكا ديريهم في قصريه وتمشي تجلسي وتحطي معاك الماكينة ديالك وتطلقي بالماكينه وتشبكي وانتيا جالسة ومرتاحه. وهنايا غادي نشبك، انا كندير غير الشريط اختي، نتيا كتعرفي ديري الشباكيه، كتعرفي تشبكي، انا اختي مبتدئة غير كنشارك معاك داكشي اللي كندير وصافي. هنا كندير انا غير الشريط، حتى الشريط راه كيجي زوين، كيجي زوين اختي، خاصة الخاطر ونوضي ديري الشباكيه ديالك. ها انت يا اختي راه ساهل الشريط، احسن حاجة الشريط ساهله ودغيا كتسالي. ها انت الشباكيه ديالي ساليت التشباك. دابا غادي نمشي نسخن الزيت ونقليها. ها انت يا اختي الشباكيه ديالي راه وجدات. ايوا قولي لي ما بسطتش عليك الشباكيه، انت خالعك الشباكيه صاحبتي، نوضي ديري الشباكيه وديري الاجواء ديال رمضان في دارك. يلا نوضي حيدي عليك العكز. وها انا ساليت الشباكيه ديالي. هنا غيسالي la vidéo ديالي، نتلاقاو في الفيديو الجاي. بسلامه عليكم.